اولا السلام عليكم، كنشكركم على التواجد ديالكم. فبكل صراحة اول شيء هذا الاتصال كان ديال السائل كاينه ديال السوالم. بكل صراحة كنشكر رئيس الفريق سي بوشعيب بن الشيخ، لان le déplacement ديالنا كان البركان كان مهم بزاف، لانه خدينا الطائره. كتعرف يعني المسافة من بركان لهنا كنت في الحافيه كانت غندفعوا الثمن ديالها غالي جدا. فالحمد لله كنشكر رئيس الفريق، لان الظروف يعني مشينا لبركان في الطائره. كنشكر الناس ديال بركان لان مور الماتش درنا une séance les joueurs اللي ما لعبوش وسيسو اللي دخلوا في deuxième mi-temps. كانت خصها ديما préparer le prochain match. كان عندنا match décisif مع يوسف برشيد، انه فريق اللي بكل صراحة فريق ديال يوسف برشيد فريق اللي عنده لاعبين عندهم تقنيات عاليه، كيديروا مجهود فردي، كيبان لك لعابه كيديروا la différence individuelle بزاف. فكما قلت يعني كان مور المباراة ديال بركان يعني préparé les joueurs sur le plan mental في هذا الماتش هذا. فاهم شيء وهو الحمد لله كاينه واحد la réaction ديال اللعابه، surtout au niveau ديال ملي كان encaisser les buts كتكون ديما كتكون la réaction ديالنا positive، يعني ما كان on baisse pas les bras. الدراري كانوا كنشكرهم على المجهود اللي قدموه في المباراه، رغم ان يعني تلقينا يعني طرد ديال حمزة بلواد داخل في كره القدم. فالحمد لله يعني في هذا الاسبوع حنا كنشتغلوا même هذا السيناريو تقدر يخرج لك un joueur. donc اللعابه يعني doublaw les efforts ديالهم، surtout يعني sur le plan mental كانوا prêts، لان كتلعب مع le concurrent. هذا الماتش كان 6 points، خصنا نخليو يعني مع كامل الاسف كتبقى ديال كره القدم تخلي يوسف برشيد يعني تحت منك، يعني خصك ضروري تكون يعني تعلق في الكوكبه اللي كتنطلق، يعني باش ما يبقاوش les points ديال l'écart بزاف. اللاعبين قدموا مباراة كبيرة كبيرة جدا، لان باش تفوز على يوسف برشيد بهذه الطريقه، وكنعرفوا فريق يوسف برشيد فريق احرز فرق كبيرة في البطولة ديالنا، وعنده لاعبين كما قلت اللي عندهم مؤهلات فردية عالية جدا. فعلى العموم كنشكر اللاعبين لان le staff، لان اللعابه باش يديروا هذا الماتش هذا، وخاصة كتجي من واحد la défaite مع concurrent اللي كان هو ديال بركان، يعني sur le plan mental تكون اللعبه. ولكن الحمد لله le rôle ديالنا حنا autant des techniciens شيء جميل، وغالبية اللعابه كانوا عندي في الفتح، لعابه كونتهم في الفتح بحال ليموري، بلواد، معاذ حسين، بن طاكانا، مودو، هادو اللاعبين اللي كانوا عندي في الفتح اللي بكل صراحة اللي عاونوني بزاف sur le plan، يعني كيعرفوا يعني le plan jeu ديالو، le projet jeu ديالو، la mentalité ديالو، le travail ديالي، يعني تيوصلوا les messages للدراري. فالحمد لله هو كيف ما كنقول le passage اللي ما كان سهل، لان اللعابه يعني باش كتجي التغيير ديال المدرب تيكون l'impact ديالو صعيب على اللعابه، لانه كتكون بواحد الفلسفة اخرى كتجي. ولكن اللاعبين الحمد لله كنحطهم في le contexte ديال الماتش كنشتغلوا. يعني بكل صراحة كنشكر المسؤولين ديال الفريق لان موفرين لنا الظروف، لان فريق السوالم اهم شيء هو ما كاينش الضغط ديال المسؤولين. يعني تما كانت مؤازره ديال السي بن الشيخ اللي كنشكروه باعوان ديال المكتب المسير تيحفزوا اللعابه ماديا ومعنويا. فالحمد لله كما قلت كان خصنا ماتش، هذا الماتش كان عندنا match à 6 points quoi que ce soit. اهم شيء وهو يعني اللاعبين قدموا مباراة كبيره، وهنيئا اللاعبين وهنيئا المكونات ديال الفريق الشباب الرياضي السوالم. coach سي شريفه، اولا هنيئا بالفوز. نمشيو يعني لطريقه اللعب بالنسبة للمباراه، يعني الشوط الاول ما كانش عنده علاقة بالشوط الثاني، لان ربما كان واحد التحفظ نوعا ما مبالغ فيه. ولكن في الشوط الثاني شفنا واحد القوة عند شباب السوالم، شفنا طريقه اللعب، شفنا لاعبين يعني في واحد المستوى كبير، يعني حتى الاهداف كان واحد يعني طرق جميله. بالنسبة لك حموده، واش ما غامرتيش شوية في طريقه اللعب بالنسبة للشوط الاول؟ لا شوف، يعني احنا يعني هذه المرة ماشي بحال المباريات السابقة اللي كنا لعبنا. المباريات السابقة كنا كنديروا يعني un bloc médium كنتسناو l'adversaire. هذه المرة مشينا عند يوسف برشيد، لا لان خنقناهم في الاول سجلنا الهدف، mais la réaction كانت ديال l'adversaire. الفريق ديال يوسف برشيد راه فريق اللي ماشي سهل كما قلت في الاول، فريق على اللاعبين فرديا، فرديات ديال اللاعبين يعني كدير الفرق. يعني ملي غنقولوا la ligne d'attaque راه الحمزاوي وبابا، كاين مخلص، كاين سميتو، كاين اورحبي، لاعبين كاين الحسيني، لاعبين اللي عندهم مؤهلات كبيره. فعرفنا بان l'impact ديال الماتش يعني l'adversaire هو c'est normal بانه غادي يلعب الكل في الكل، فبقينا محافظين يعني على التفوق ديالنا في الشوط الاول. الشوط الثاني يعني كتبقى خاصك تشوف كتقرا يعني فين كاين عندك le problème، فين كاين le blocage. الشوط الثاني و le rôle ديال ال technicien هو تيدير les changements. الحمد لله كيبقى التوفيق ديال الله سبحانه وتعالى، ماشي عندنا واحد اليد سحريه، وهو يعني كنشتغلوا على هذا le contexte هذا كيف ما في الماتش ال précédent مع بركان. يعني في الشوط الاول يعني directement درت deux changements، خرجت يعني الرحيمي. علاش؟ لان الرحيمي عارف ان غادي نحتاجوه في هذا الماتش هذا. يعني خصك parfois كتجيري يعني l'effectif اللي عندك لانه كتقدر تحتاجو في هذا الماتش. تكلمت مع الحسين الرحيمي، قلت له لان le rôle لانه تعرف اللاعب تيخرج في الشوط الاول يعني تيبغي يعطي احسن ما عنده. كنقول لي انا ما كنفكرش في هذا الماتش، كنفكر bien sûr كاين خصني. نجري l'effectif ديال على حساب la fraîcheur غادي نلقى في le prochain match. اهم شيء وهو يعني تلقينا هدف الشوط الثاني، ولكن la réaction ديال اللعابه، يعني كنشكر اللاعبين لان اجي كنخدموا في التدريب، يعني on sait jamais quand un joueur prend carton rouge اشنو كدير. يعني طريقه اللعب ديالنا حنا راه خدمناها بلا ما نقول شنو كيفاش درناها. donc الحمد لله يعني ستوبينا يعني la progression ديال l'adversaire. الحمد لله c'est normal لان فريق ديال يوسف البخشي غيلعب الكل في الكل، يعني بحال كنقولوا طمع، وهذيك هي النقطة ديال التحول ديالنا حنا في les contres. الحمد لله كنا décisifs، سجلنا هدف ثاني وسجلنا الهدف الثالث من ضربات ثابتة اللي الحمد لله فرحان بزاف، يعني le petit يعني رحيمي الهدف اللي سجل الطريقة ديال الكبار. والحمد لله اللاعبين عندهم grand potentiel، l'essentiel كتخاصها la confiance. الحمد لله معنا حنا كاينه la confiance، تنتعامل معاهم كاخوهم الكبير كالاب ديالهم، لان الحمد لله كاينه la connexion بيناتنا. وهذه هي النقطة ديال القوة ديالنا حنايا. والحمد لله ملي كتكون عندك une expérience دوزتي le passage comme formateur comme entraîneur، الحمد لله فكيعاونوك بزاف، لان ال vécu ديالك والطريقة كتشتغل بها، فالحمد لله اللاعبين فعرفوا بان كنشتغلوا في le contexte اللي غنلقاو في الماتش. coach، félicitations، 3 points اليوم مهمه، خاصة اخر ماتش في الذهاب. بكل صراحة اليوم coaching واعر، نتمناو المدربين يكونوا يغامروا بحال هكا. السؤال ديالي، واش انت راضي واخا ما بديتش من الفرقة من الاول، واش انت راضي على الذهاب ديال الفريق الاسوان؟ بالعكس، انا غادي نقولوا فريق السون كنشكر يعني الزميل ديالي بوشعيب مباركي اللي دار واحد العمل كبير، لان الفريق الان بدل الثوب ديالو، يعني اللاعبين الكبار اللي مروا، خاصة يعني الفريق ديال شباب السوالم، فريق اللي c'est un club formateur تيكون اللعابه، غنقولوا الرياحي، غنقولوا الصاد، غادي نقولوا يعني المسن، بزاف ديال اللعابه اللي كانوا في هذا الفريق، كذلك يعني اللاعب اللي كان مشى للدوري المصري اللي كان في الزمامره اللي مشى الاسم ديالو، يعني بدل بزاف ديال اللعابه ولا عندنا une équipe jeune، une équipe jeune يعني باش تجمعها ماشي ساهل. كنشكر يعني الزميل ديال بوشعيب مباركي اللي عمل واحد عمل كبير. فالحمد لله كتجي انت خصك ديما تكون l'empreinte ديالك، le rôle ديال un technicien، يعني كتشوف داك ال vécu ديالك وداك l'expérience ديالك ويعني داك ال bagage اللي عندك كتحاول توظفو. يعني اهم شيء هو كدير واحد le travail على حساب l'effectif اللي عندك، على حساب le potentiel ديال اللعابه اللي عندك، كتحاول تخرج منهم احسن ما عندهم وكتعرفهم بالمؤهلات ديالهم، لان التوظيف اللاعب في le poste وفي les qualités اللي عنده تيولي كيعطيك احسن. يعني كتعرف par exemple la ligne d'attaque كتلعب بها un joueur اللي كيطلب الكره في الرجل، هذاك كيطلب الكره في l'espace، في les milieux terrain كتعرف كيفاش غيطلب الكره، les défenseurs كذلك. يعني هذا هو le rôle ديالنا حنا. فعلى العموم كنشكر اللاعبين لانه كما قلتي يعني كتغامر، لان نقطة واحدة ما غتنفعنا لا حنا لا يوسف برشيد، نقطة ما غتنفعنا لا حنا يوسف برشيد. حنا خصنا نلتحقوا بالكوكب خاصة بعد، لان شوف الامانة يعني اهم شيء هو الحمد لله اشتغلنا sur le plan mental. علاش نقولوا le mental؟ bien sûr كاين la technique وال tactique، c'est bien sûr، mais sur le plan mental ملي كتشوف يعني بحال حسنيه اكادير اللي فاز، فكنظن تي اللعابه حنا قلت لهم بان عمرنا ما غنشوفوا l'adversaire اللي طلع، ما حنا غنشوفوا راسنا حنا. il faut gagner هذا الماتش، هذا هو اللي يعطينا الاريحيه، و c'est un match piège، لان يوسف برشيد فريق اللي راه كما قلت راه حرز فرق كبيره، فريق اللي la réaction ديالو كتكون déjà كتكون positive. اهم شيء هو كنشكر اللاعبين على الانضباط ديالهم التكتيكي، ان باش تكون يعني ب 10 اللعابه، يعني 9 لعابه في فرقه الملعب plus كان 10 وكتفوز بهذه الطريقه، فكنهنئ اللاعبين على القتالية ديالهم وعلى على التركيز ديالهم العالي، لانك ملي كيخرج لك واحد latéral droit يعني شنو هو le plan اللي غتقدر، شنو هو le scénario المحتمل اللي خصك دير. هذا خدمناه في التدريب، فالحمد لله كنشكر اللاعبين، حتى اللاعبين اللي كانوا في كرسي الاحتياط، لان بكل صراحة الحمد لله عندنا واحد اجواء عائليه، عندنا un groupe يعني ولاد الناس، دراري des jeunes اللي عندهم un potentiel، عندهم l'avenir ديالهم. طموح. طموح، وكيتسناو يعني لانه ما حنا ملي جينا يعني خدينا الظرفية ديال الفريق ما اشتغلنا غير sur le plan tactique، يعني les déchets techniques غادي نبقاو نشتغل غادي نتعطلوا فيها. كان خصنا نوقفوا الفريق تولي عنده واحد الهوية ديالو sur le plan défensif quand on n'a pas le ballon و aussi quand on a le ballon، شنو خصنا نديروا بها. وهنا فين كتستغل الضرور ديال اللعبة وكتخدم حتى على l'adversaire حتى هو فين عنده la faiblesse. والحمد لله تيبقى التوفيق ديال الله سبحانه وتعالى، كما شفتوا يعني كي منذ الالتحاق ديالي كاع les changements اللي كيداروا كيوفقنا الله فيهم، انك اللعبة اللي كيدخل كيعطيو le plus وديما كتجري les efforts ديال كتجري le groupe ديالك. فكنشكر اللعابه على المباراة اللي خدموها. merci coach.